انطلاقة موفقة. نضربوا البارود لهاد الجهة. هذه هي الاجواء ديال الوعده ولاد منصور السعيديه. بصراحة الحضور وفير من الناس، مجموعة من الاصدقاء والاحباب، كل واحد من جا باش يحضر لهذه الوعده هذه، باش يستمتع بطلقات البارود والاجواء ديال الوعده. هذا موسم اللي كيتقام سنوي، كل سنة، لجمع الاحباب والتعارف وصله الرحم. هذوك الخزانات اللي كاينين تما ديال العائلات، ديال النساء اللي كاينين هنايا. داك السطر كامل نجمعوا فيه العائلات والاولاد الصغار. صافي، الله يعاونك. هاد الصربة هادي راه كتستعد لطلقة البارود. هادو راهم طلقوا البارود، راهم راجعين يعمروا. الله يبارك. راهم بيرشوا على حساب العجاج. التنظيم تبارك الله زوين، الامن الوطني موجود، كل شيء موجود، الله يبارك. تحياتي للامن الوطني اللي راهم صارين على سلامه ممتلكات المواطنين. مشان الناس.